تخيل انك تصحى الصبح كل حاجة في حياتك منظمة، اهدافك واضحة، عاداتك ماشية، مشاريعك متبعها. ده مش حلم، ده نوشن لما يكون جاهز ليك. انا عارف ايه المشكلة، نوشن اداة رهيبة لكن لما تفتحها اول مرة صفحة بيضاء فاضية، مش عارف تبدأ منين. تقول طب اعمل داتا بيزد للاهداف ولا للعادات الاول، واربطهم ازاي، واعمل داشبورد يبقى شكله حلو ازاي. في النهاية تقفل نوشن وترجع لورقة وقلم. لكن ايه لو قلتلك ان كل ده جاهز؟ اهلا بيك في قائمة نوشن تمبلتس الجاهزة من اورجنايز يور لايف. مش هتبدأ من الصفر ومش هتضيع وقت في التصميم، كل حاجة جاهزة ليك، قوالب احترافية مجربة وشغالة، من ابسط داشبورد للمبتدئين لحد انظمه متكامله للمحترفين. فلسفه العقرب من الفوضى للوضوح. يعني ايه بالظبط؟ اول قالب معانا ماي داشبورد، القالب المجاني للمبتدئين. في دقيقه هيكون عندك نظام ذكي لتتبع اهدافك وعاداتك، وده بس البدايه. قائمه كمان هتلاقي قالب للمشاريع وقالب للتعلم وقالب لاداره الوقت وقالب للانتاجيه. كل واحد فيهم بيحل مشكله حقيقيه وكل واحد فيهم بيوفر عليك ساعات. طب ليه قوالبنا بالذات؟ لاننا مش بنبيع لك تمبلت، احنا بنشاركك نظام اشتغلنا عليه. كل قالب مبني على فلسفه واضحه لتطوير الذات تبعا لنظريات تعديل السلوك والنمو المستمر، توازن بين الطموح والراحه. قوالب من اورجنايزر لايف مش بس بتنظم لك حياتك، بتساعدك تحقق اقصى استفاده منها في حدود ضمنها طبعا بادوات وعلوم النفس البشريه. وده مش كل حاجه، كل قالب جزء من رحله نوشن فروم زيرو تو هيرو، من المبتدئ اللي لسه فاتح نوشن اول مره للمحترف اللي بيدير حياته كلها من داشبورد واحد. كل فيديو بنشرح فيه قالب، وكل حلقه بنبنيه معاك خطوه بخطوه، وكل تمبلت بيوصلك لمستوى اعلى. مش بس تول، ده نظام حياة. حياتك تستاهل تكون منظمة، حياتك تستاهل تكون سهلة، ومش محتاج تبدأ من الصفر. دوس على اللينك تحت الفيديو ده دلوقتي وحمل ماي داشبورد مجانا وابدأ رحلتك. ولو الفيديو عجبك اشترك في القناة عشان كل اسبوع في قالب جديد، كل شهر في نظام جديد. حياتك في ايدك، يلا بينا نبدأ. اشوفك في الفيديو اللي جاي لما نبني القالب ده مع بعض.